السلام عليكم حبابتي، السلام معلوماتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير دائما مع فيديو جديد من راني من فلوق دي زاد. السوجي تاع اليوم راح نهضروا فيه على الثلاجه اللي لازم توجور تكون بروبر في سائر الايام، تكون نظيفه وتكون منظمه. كيفاش نحافظوا على هذا التنظيم وكيفاش نحافظوا على هذه النقاوه والروائح اللي تكون زكيه الله الله في الثلاجه. لا بليبار تاع الثلاجات تاع دروك راهم كاع بليزيتاجور بالزجاج، سيدير هذوك لي ستاجور تاع بكري تاع الحديد وهذوك اللي جاي اون غري هذوك جينيرالمون ما كاش. دونك الزجاج كيما نعرفوا كامل تولي فيه نيمبورط كال طاشا حتى تشوه له كاع المنظر تاعو. لازم توجور يبان نقي، توجور ما فيش ميم با لي طاش تاع الاصابع تاعنا، ماشي شرط هذاك الوسخ وكاع، ولكن غير لي طاش تاع يدينا راح يشوه له المنظر. الوغ بالنسبه ليا انا درت هذا ولي تواسيري، خيرته في اللون الابيض لانه الابيض نشوفه بلي هو اللي يبهي الحاله خير من لي كولور الاخرين، كل وحده والذوق تاعها. باش نحافظ على هذاك الزجاج من لي طاش ونحافظ عليه من الخدوش، يعني صغيره هذيك اللي بغى خدش صغير راح يبان في الزجاج. فمن جهه نحافظوا على الثلاجه تاعنا، ومن جهه يعاوننا كذلك في التنظيف الاسبوعي للثلاجه. فكل اسبوع كي نجو ننظفوها يعني ما راح تاخذ لنا وقت، يعني احنا نمسحوا هاد لي تواسيري فاسيلمون وتبقى الثلاجه تاعنا نقيه، يعني مسحه خفيفه شاك سيمين وهي تنقات الثلاجه. فبعد ما كملنا من التنظيف نجو لتنظيم المواد في الثلاجة. وكما نهدر دائما نقول لكم أنا مع المنظمات البلاستيكية اللي يكون سعرها رخيص، ومن جهة يعني تعاوننا في تنظيم جميع المواد سواء في الثلاجة ولا خارج الثلاجة. فكما شفتوا هذيك المنظمة تاع البيض، فننصحكم كي تشروا المنظمة تكون بشكل مستطيل ولا مربع، باش كي تجوا ديروها في الثلاجة مش راح تاخذ لكم مساحة، على عكس المنظمات بشكل دائري فتاخذ مساحة. اما بالنسبه للخضر فانا ننظمها في لي ساك دو كونجيلاسيون سيباري، كل نوع خضر وحده، ونديرهم في الفريش روم كيما يقولوا، في لي كازي هذوك لتحت المخصصين للخضر والفواكه، ماش راح يطلقوا الميديتي بزاف. ف يعني اللي تكون تستعمل الخضر دائما ودائما تفقد الفريجيدير تاعها كيفاش راهو داير بيان سور. اما اللي تكون يعني مشغوله دائما وماش راح تطيب كل يوم وماش راح تستعمل الخضر كل يوم، فدو بريفيرونس ديرها في سليلات صغار ويبقاو مهويين في الفريجيدير. كيما سورتو الطماطم، فالطماطم تطلق الميديتي رابيدمون وتفسد بالخف. فمن الافضل انه كي تشوفيها طريه غير شويه حبه ولا زوج ديريها في السله. اما الا كانت هكا شاده روحها ويابسه وكاع معليش ديرها في لي ساشي مش راح تفسد. يعني نعطيكم في لي زاستيس اللي عن تجربه، يعني صافي لونطون وانا نديرهم في لي ساشي وما يفسدوا لي ما يخسروا ما والو. تقعد كاع لا سيمين هذيك الخضره من الويكاند للويكاند، يعني اشاك فوا كل ما تجي تصرفي خضره واخرى تلقاي الخضره اللي بقات عندك ماهيش فاسده ميم با. فدائما كيما نهضروا نقولوا نبارطاجوا مع بعضنا لي بون زاستيس. ماذا بكم نتوما في لي كومونتير تاعي كاش يعني حاجه هكا ولا حاجه جديده نتوما موالفين تستعملوها ولا تبارطاجوها معنا في لي كومونتير نستفادوا كاع مع بعض. بالنسبه للحار، فالحار كذلك الا كان عندك كونتيتي زعما زياده وكاع خفتي يفسد لك، فديريه في الكونجيلاتور كيما راهو كيما هكذا في ساك دو كونجيلاسيون، ماش راح يفسد لك كامل، يبقى المده كبيره. وكيما راكم تشوفوا هكا الخضر تكون كامل في لي كازي لتحت، ويبقاو لي زيتاجير فيد للمواد الاخرى. بالنسبه للحشائش القزبر والمعدنوس والكرافس اللي بزاف سيدات يشكو انه ما يدوموا لهمش مده طويله ويفسدوا بالخف، وانا كنت واحده منهم، يعني بزاف باش لقيت هذه الطريقه اللي راح نشاركها معكم. يدوم مده طويله صدقوني، حتى يلحق حتى 15 يوم عادي، عاد باش يبدا يصفر برك، يعني ماشي يفسد ولا يخسر قبل. السر انه كي نقلعوا الجذور، شوفوا كيفاش راني نقلع الجذور بدون الاوراق. الجذور هما اللي يخلوا الميديتي في الحشائش ويخلوهم يفسدوا بالخف. كي ننزعوا الجذور هذه، شوفوا ما لازمش نخسروا ما لازمش نقيسوا هذوك الاوراق وكاع، لازم غير الجذور فقط اللي نحوها. سورتو الا شريتي القزبر ولا المعدنوس يكونوا جدد يعني فريش، فاكيد راح يشدوا لك 15 يوم عادي في الثلاجه. فلما ننزعوا هذوك الجذور اكيد مش راح نقيسوهم، راح نحتاجوهم في الشوربه في الحريره، ما نديروهمش مع بعض، يعني نديروا الجذور وحدهم والحشيش تاعنا نديروه وحده.
فنجيبو بابي سيرفيت وراح نلموه فيه. يعني سييت بزاف طرق، سييت انه نديرهم في سيرفيت اوميد، سييت نكونجليهم، سييت نديرهم في لي بوتاي تاع البلاستيك، ولكن ولا طريقه فادت معايا الا هذه الطريقه تاع اني نديرها في البابي ابسوربون لي ابسوربي لي كامل الميديتي، ونديرها في ساك دو كونجيلاسيون، نديرها في الثلاجه، وراح يدوم لي، صدقوني راح يدوم لكم مده طويله. وبالنسبه للطماطم المركزه اللي انا ما استعملهاش دائما، نبغي طماطش تاع الحبه، فمن داك تصوف من داك دير واحد الكوش هكا على الاطراف، فدو بريفيرونس ان نحولوها من العلبه هذيك تاع الحديد اللي نديروها في علبه زجاجيه، ونديرو طبقه من الزيت هكا تدوم لكم مده طويله، ونضمن انها ما تصوفليش. بالنسبه للزيتون فلازم ناخذ كميه قليله، يعني قد لا سيمين برك، لانه الزيتون الاسود يخسر بالخف ويطلق الماء. فاذا كانت عندكم كميه كبيره دو بريفيرونس يعني غير تشلو الزيتون ديروا له شويه تاع الزيت. اما اذا كانت هكا كميه قليله فندير لها انا كامل الفينيغريت، ندير الملح والخل وشويه تاع الزيت، وندير لها شويه معدنوس تكون جاهزه باش نستعملها في السلطه. يعني من الافضل الزيتون الاسود تاخذوا غير قد الاستعمال حتى يكمل، عاودوا تجيبوا. اما الزيتون المخلل هذاك اللي يجي حار ويجي فيه المخللات، يعني بعض الخضر يجي فيه الزروديه ويجي فيه الحار والبسباس وكذا، فهذاك يعني ما نديروا له والو، نحطوه نيشان في البورتمونجي وندسوه في الفريجيدير. يعني الزيتون الاسود لازم نشلوه، بصح الزيتون الاخر لا. يعني نتمنى يكون هذا الفيديو استفدتوا منه وفدتكم شويه. ماذا بكم تبارطاجوا معايا آراءكم في لي كومونتير، واي حاجه يعني انتقادات، اراء ايجابيه سلبيه، يعني معليش بارطاجوها في لي كومونتير. الى اللقاء.